من اجواء اسطنبول، من 6 ل 9 ايلول كان في معرض بيتوياب اللي هو معرض الدولي الغذائي 2023. راح عليكم؟ كان عبالكم تشحنوا شيء على وين ما كنتوا حول العالم؟ كان بدكم شيء brand معين او item معين بال food industry بدكم تشحنوه لعندكم تعملوا مصاري؟ اوه طب ما يهمكم، بشركم انه المعرض ما خلص، مستمر مستمر. يعني انا المعرض بشرفكم، شو بدكم احلى من هيك وسيط؟ شوفوا صار عندي المصادر كلها يلي كانت بالمعرض، كلها كلها كلها. نحن الثقه، شو بدكم احلى من هيك؟ نحن بنكون الوساطه وانتم عليكم تحكوني بس وبنشحن لكم كل شيء. شو بدكم؟ حمص، رز، عدس، finished products، raw materials، شو بدكم على وين ما كان حول العالم. احكوا بلال، احكوا توياب، احكوا ال World Food Exhibition، وصدقوني بس تحكوني كانه جيتوا على المعرض، وفرتوا اوتيل، وفرتوا ticket، وفرتوا كل شيء، وكل المصادر موجوده. على فكره المعرض كان كتير عاجق من تجار من بلادكم، يمكن كمان بدكم تلحقوا. على فكره احكوني، انا بظهركم guys، اخ انا موجود. يلا görüşürüz، وقولوا بلال ما عم بفيدنا.